السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ودي يعني بدي يعني أبلغ آية، وبدي يعني قصتي تقريبا هلا 9 أشهر. أنا أريد أن أبلغ لعمي حجازي إنه أنا الحمد لله شفت الخيرات وشفت البركات وشفت الأرزاق وشفت الحمد لله شفاء من الأسحار ومن السحر ومن من كل شيء الحمد لله. أنا الحمد لله إنه أنا من شهر 3 وأنا عم بستغفر وبقرأ سورة البقرة. الحمد لله إنه شهر 3 كنت يعني شفت بنت يعني على الانستغرام حاطة إنه تابعوا عمي حجازي استغفار وسورة البقرة. فحبيت يعني okay دخلت لليوتيوب ودخلت وعملت search، وبعدين طلع لي عمي حجازي، ومن هذيك الساعة وأنا بتابعه. فأول شي صرت بالاستغفار يعني الشهر كله تبعه تقريبا، نقول إنه بالنص تبع شهر رمضان، وأنا بستغفر من هذيك الساعة وشهر 4، لأنه تقريبا هي سنة وأنا بقرأ سورة البقرة مرة واحدة الحمد لله. بس ما شفت العجب اللي شفته أنا مع سورة البقرة والاستغفار. أقسم بالله العلي العظيم وعلى كل كلمة بقولها إنه الله شاهد علي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. هيدا بفضل الله، كمان فضل عمي حجازي، الله يجزيه كل خير، الله يسهل له أمره يا رب يا رب يا رب. عن جد إنه أنا كنت بستغفر، فالحمد لله إنه استغفرت حتى شهر 4، وبعدين دخلت سورة البقرة 4 مرات. فهذيك الساعة يعني من شهر 4، 4 مرات سورة البقرة لحد هلا، يعني لحد اليوم أنا لسه يعني بقرأ سورة البقرة 4 مرات، والاستغفار 30,000، 40,000، 100,000، وصلت ل100 وزيادة الحمد لله بفضل الله. ف يعني أسحار، أرزاق الحمد لله، الله رزقني بأرزاق ما كنت بتخيلها ببالي الحمد لله. أموال يعني مش أموال يعني بسيطة، أموال طائلة، يعني أنا ما بشتغل ولا شي الحمد لله. وأرزاق سبحان الله من وين بتجيني، سبحانك يا إله سبحانك يا إله سبحانك يا إله. عن جد القدرة الإلهية والقدرة تبع الاستغفار قدرة خارقة. عمر الإنسان عن جد يعني يقول يعني يبسط إنه الاستغفار، فإنه الاستغفار شيء قوي كتير. فمن هديك الساعة وأنا بستغفر وبقرأ سورة البقرة يوميا 4 مرات، بوصل ل50,000، ل60,000، ل80,000. يعني الاستغفار ما بينزل أبدا. من رمضان عمره نزلت، يعني نزلت على 30,000 أبدا أبدا. 30,000 يعني ما شاء الله. من بعد المدة تجيني سهلة كتير. يعني أنا بفيق قبل الفجر، كنت بفيق ساعتين بستغفر 20,000 قبل الفجر. من بعد بنام شوي من ورا الفجر شي ساعة وساعتين، بفيق بستغفر كمان 10,000، هي 30,000. واليوم كله بضلني إنه بستغفر الحمد لله، قيام وصيام الحمد لله، اثنين وخميس وأيام عادية بصوم الحمد لله. الحمد لله لقيت راحتي بالصيام، لقيت راحتي بالصلاة بالفجر. عن جد أقسم بالله العلي العظيم بفرح كتير لما بفيق وبصلي الفجر. عن جد إنه أعزكم الله كنت بتقيأ، تقيت أسحار، دم نزل مني، دم يعني نزل لي من بطني إنه تقيأته. وكمان دم مثل الحيض بينزل مني هيدا. وكان فيني مس، راح بفضل الاستغفار وسورة البقرة والصلاة على النبي كمان. أقسم بالله ثم أقسم بالله هلا تقريبا من شهرين جمعت سورة البقرة، سورة البقرة 4 مرات، والاستغفار 40,000، 50,000، وجمعت كمان الصلاة على النبي 80,000، وصلت ل80,000 الصلاة على النبي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شفت النبي بالحلم، شفت بشائر. شفت بشائر بالحلم، بشائر يعني عن جد، يعني رؤية مش طبيعية. الحمد لله ولله الحمد. أنا فرحانة كتير، أنا مبسوطة، أنا فرحانة فرحانة بشكل مش طبيعي. الحمد لله يا رب ولله الحمد. الفضل كله لله. الله لو ما إنه بده مني، يعني بده يعني يكون هيك وصل آية وهيك، إنه ما رح يجيبني على الطريق تبع عمي حجازي. إنه الحمد لله يا رب، حمد الله وبشكره إنه كل الفضل لله. وبعدين عمي حجازي الله يستر عليه والله يسهل له أمره يا رب، ويحشره مع الحبيب المصطفى بالفردوس الأعلى يا رب. والله عن جد الحمد لله إنه فرحانة كتير بحياتي، وفرحانة اللي وصلت له بفضل الله، اللي وصلت له بالاستغفار وسورة البقرة والصلاة على النبي. الحمد لله يا رب، بحمدك يا الله وبشكرك. فهيدي هو أنا كان بدي بلغ آية معكم مريم من المغرب. الحمد لله يا رب، شكرا كتير لكم وشكرا على هاي القناة. وعن جد عملت قناة بالتيك توك، عملتها من شان يعني كمان باخذ المقاطع تبعها.